ثم انظروا في بعض المتعاملين مع أدوات التواصل ووسائل الاتصال، حينما ينشر هذا المبتلى من غير أن يتبين، ويتحدث من غير أن يتثبت، ويروي من غير أن يتأكد، وينقل من غير أن يتحقق. تأملوا كل ذلك رحمكم الله. وكيف يكون الحال حين يفجأ العبد يوم القيامة ليجد في صحائف أعماله خطايا لم يفعلها، وسيئات لم يقترفها، يحمل وزر فعلها ووزر ترويجها ووزر من صدقها ووزر من سمعها ووزر من شاهدها ووزر من أضله ووزر من أضعف عزيمته ووزر من صرفه عن الحق أو زين له الباطل. كيف والعياذ بالله لو ألبس الفاسد لباس الصالح والصالح لباس الفاسد، ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. ألا ساء ما يزرون.